من النقازة وأمل وبركة، في حاجة تانية سمعت بها اللي هي فتحية وردة خدوجة درنا فتحية وردة وبركة وبسالة لجنة ما سكرنا فتحنا وردة قلت لهم تعالوا فتحية وردة سكر يا وردة ايش نجو كيف صار يعني. فعلا احنا بدينا لما مشينا على بحر هيك قعدنا نرجعوا في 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 الذكريات وبدينا بدت بها أمل يا فتح يا وردة سكر يا هنا وردة من الرياضة من هنا نوع من نوع من من الحركة نوع من السعادة جزء من السعادة بس حاجة الطفولة الحقيقة هي. أمس كانت عندي ممكن خصوصية شوية الحقيقة لما خشينا للميناء رجعت كي فلاش باك للذكريات شو علاقتك بالبحر ذكريات مدينة القديمة البحر الفلايك لأنني عشت هذه المرحلة وكنا نسكن المدينة القديمة وزي ما قلت لك بوي بحار فتذكرت قهوة بوي وتذكرت قهوة عمي بهجات والناس الحلوة والناس الطيبة والناس اللي تسأل على بعض والحن والرحمة هذا هو هو هذا الشعب الليبي الطيب فالبارح البحر والفلايك والمدينة القديمة والحاجات القديمة والجامعة التراثي فكرنا بالجامعة ذكية اللي في وسط نفس دخلت مدينة قديمة شابه استمتعنا فيها الدخلة دي كأن مدينة قديمة ما قلت لك يعني البارح عشت حالة من السعادة اللي هي السعادة لها علاقة زعما بالذكريات اللي قلت عليها ولا فعلا علاقتك مختلفة بالبحر لا علاقتي بالوطن والبحر شن علاقتك به نعم البحر شن علاقتك بيه يعني مثلا انت شن تحسي لما تمشي البحر عشق بيني وبينه يعني انا حتى لما اي لما يوميا مروحه لبيتي لا يمكن ما فيش الا من طريق الشط لين ممكن نوصل لتجوره بعدين نلفك من جهه بيتي يعني فانا عندي فعلا حاله عشق فالبارح عشت السعاده هذه ورجعت لذكريات الوطن ورجعت لعلاقات الحلوه اللي في ليبيا هذه ليبيا هي هذه احنا لما نتكلموا عن الحب والسعاده لان احنا تربينا في في بيئه جميلة وناس طيبة ف شوية وتبكي يا حسن يلا معلش حياة حلوة حياة سعيدة وجو مش طبيعي وما فيش مشكلة انت موجودة سواء في ليبيا بس هذه دموع بجديات مرة تكون دموع حلوة لها علاقة بالذكريات لها علاقة بالحاجات الحلوة مش بس هي قاعدة متواصلة مع ليبيا فهمتي مش عندك ليبيا في الحوش ولا ما عندكش عنده يوميا يوميا ليبي عنده بالحوش صح لا مسافر عنده ليبي بالحوش ما شاء الله انت عندك زوز ليبية ليبيات عندك ليبيا هو عرفتي حاله جيك يعني يعني تشرق تغرب لكن وطن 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 الوطن أهلك هو يعني. الوطن قبل البطل لكن قبل احنا في النهايه متغير لك في جوك تو قلت لك الوطن قبل متفائلين وان شاء الله البطل قبل الوطن حتكون حتكون في ليبيا ونخلي برامج احلى وان شاء الله يا ربي تكوني مع كل من تحبيهم قريب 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 قريبا وليس بعيدا يا ربي لا مش علاقة طبعا علاقة مع حد يعني الحمد لله لكن ديما يعني الغربة غربة يعني مهما كان تحسي بي في أشياء ناقصاتك لكن كتي من الكروم بس أنا كيف دار بس في حد يلقى على تانية هيك يغيروا لجوه